تعالى انت والناس اللي معاك بس ادوقك حاجه. انتوا منين الاول؟ احنا من السعوديه. من السعوديه يا حبايب قلبنا، منورين الدنيا. حاسس ان انا عاوز اجيب كراسي ونعمل قعده دلوقتي. ده قبل كده كوارع جريل. هم مبدئيا عارفين ايه الكوارع اصلا؟ مش عارف ايه. لا والله. طيب انا من رايي ندوق الاول بالشوكه ولا بالشوكه؟ بالشوكه عادي. مصريه ورجالي قوي، مش هتلاقي اكتر الناس بتاكلها. هتشوف دلوقتي الموضوع عامل ازاي. ايه زي الجيلي كده. ماشي، في مصر نقول على الكوارع جيلي، يعني الرجاله مش هتفهم. تعالى دوق وبعد كده اقول لك ايه هي الكوارع. هما جماعيه، يلا بينا. كل واحد يمسك حته، كل واحد يدوق ويقول لي رايه. قول كده انت الاول. دوق. حاجه فشخه. قول تاني، ايه رايك؟ والله العظيم حاجه فشخه وجامده قوي قوي. ايش دوق؟ بسم الله. واو. والله بجد حاجه حلوه جدا، حاجه حلوه. بالمناسبه لسه ما يعرفوش هي ايه، انا هقول لهم دلوقتي ايه. تسمح لي اكل مره ثانيه؟ يلا اكيد. يا نهار ابيض، تصدق. طيب قول.